مانشستر سيتي على لعب ما حد يلحقه، هيك تقول يلعبون 300 واحد مو 11. وريال مدريد اذا نزلوا للساحه يحرقون الملعب حرق. خلي الحكي في ايدك، هذا حرق. شوف مانشستر سيتي الى لعبوا بالنص ابراهيموفيتش ها وشفشنكو وتوتي، هيك هيك. شوف الله يساعدك الله يقويك، الله يساعدك الله يقويك، يكفون الفريق كله ويقولون جول. اقول لك اطيله مجال نحكي. الدفرة على اقول لك توتي المن يعود. راح اجيب لك شايته. توتي انتم ملحقين على قاسم زويه؟ لا لا، هو شنو صعد تاكسي واحنا بالمنشأة ما لحقنا عليه. ولا قاسم زويه كان طوبشي يطق الطوب من الركن الطب الجول. طوبشي هسه مو هيك الجول؟ قول هيك، وهذا جول. هذا وهاي خلينا نلعب خلينا نلعب. من هاي طق هيك. وهذا الجول، تطيح الطوب، تطير الطوب، الطب الطوب، هذا الجول. زين هوار وين كان واقف؟ يا هو هوار هوار كان واقف ببيتهم. وين قاسم زويه قديم قديمي. يعني ساجي الاولي؟ ايه. شوف غريب كلش. شوف انا انت متطوشني. شنو انا متطوشني؟ انا اشرح لكم متطوشني. اشرح. انت يا خطه برايكم هي الزينة. 9 2 3. لا 2 2 1 2 3 2. شنو هذا التليفون؟ شنو؟ لا شوف عمي شوف اللعب هسه، اللعب الكلاسيكي يسمونه. تجيب حط لك 4 هنا، حط لك 2 هنا، حط لك 3 هنا، والحكم يكون مو مرتشي والفوز عليه. عمي شنو يحط 4 3؟ هم شنو عماله؟ لو هذا اللعب مال قبل مو مال هسه. شوف الخطط الهجومية شلون يصير عندك استدراك. شوف راح يطير راح يطير. انت تلعب على الاجنحة. اي على الاجنحة. تخلي واحد ارتكاز وواحد قشاش، لا تصير قشاش عمي. اي انا احكي لك اياها هيك. واحد بس كم ما تعرف الطوب، بس كم وين الشاي؟ ما اريد ابرد. شوف اقول لك قاسم زويه طوبة مال قبل، مال قبل مو هسه. جاني ريال مدريد عم ما تقنعني. مانشستر سيتي مانشستر سيتي خاب يا 5 6 دول. لا تقول لي ريال مدريد ولا وين الشاي؟ طيب شاي طيب شاي طيب شاي. ما تعرف الطوبه عم راح تعصبني. 6 6 هسه افتهمنا. شو مطلع عماله انت جيب 4 وجيب طابة وجيب 4. شنو حكي اشغال؟ خطه. شوف بس الحكم مانشستر سيتي لا حول ولا قوة. هسه انت تسع قاطع. الحكم من يرتشي شو يصيحون له؟ مرتشي دحيس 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 دحيس. ما نريد لعبتكم رجع دراهمنا، ما نريد لعبتكم. هاي الطوبه، هي الطوبه. حتى شنو الطوبه؟ وين اللي يدور سلاح؟ وين اللي يدور سلاح؟ وين اللي يدور مشاكل؟ اللي عنده مشكلة يجي ياخذ سلاح، ياخذ مسدس، لك ما ادري شو اسمه، ياخذ بيرناو بيرناو بيرناو. وين اللي يدور سلاح؟ يابا هاي الآلات الجارحة المناسبة. اللي متعارك ويا واحد وما يقدر لا ياخذ سكينة ويتعدى عليه. من اللي يدور سلاح؟ بعد السلاح هذا السلاح طازج. يا الاخوان شنو ماكو عرق طلايب؟ شنو السالفة؟ هذا السلاح هذا السلاح. احمي خلي بيتك واحمي روحك يا ستار. تعالوا يابا تعالوا، هاي هنا سلاح حفظ الموضوع. اخوان لا تتعاركون بالايدي، اكو اسلحة جارحه. يا معودين هاي اسلحة، اليوم راح نبيع الاسلحة الشلع حتى يصفون امورهم. ليش اخوان هاي السلاح؟ اذا عندك سلاح ما حد يتقرب لك. اخوان وين راحوا ذولا؟ الريال احسن. الا حكيت على مانشستر سيتي اكسر سنونك بحلقك. انت تكسر سنوني؟ اي اكسر سنونك. سنوني. لا تتجاوز. بس ولك بس عمي انت تصدق كذي تحط عليه حطب لو تطفيها. ولك ابويا انت شو تقول؟ انا اقول مانشستر سيتي، واللي يحكي على مانشستر سيتي اقلب الدنيا غلط. الريال الريال ولك الطول مانشستر بس والباقي خس. مانشستر بس والباقي خس. واقف هسه ما الريال وبس. ابويا جيب لي شاي. اجيب لك شاي. ابويا الريال زين وهذا السيستر هم زين، كلكم زين بس والباقي خس. مانشستر ولك بسك. بسك. طب تعال. لا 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 تغني. لا ابويا ما ولك لا تغني. ارجع عزك. تخلص هالشيء، هي كل لعبه تخلص بتوازن. بس. شنو ماضي؟ نبعه. شاشو تأخرت، ايش وقت تجي للغداء؟ يما فدوة، يما فدوة، استبطتني وظل فكرها يما وجتني. وداعت قلبه وجعني، قلت شلون اتغدى وما ضموش هنا؟ جعت فقلت اجي عليك تجي تتغدى. مو قلنا بس نبي عنا حاجة حاجتين. بشرنا صدق، هاي غيلتك ايش صار منها؟ قبل لا تطقي لك طلقة لا تكشمينها تكمشينها. ايش صار منها الشغل؟ ماكو شغل، لا عركة لا طلابة لا هوشة، ماكو بيع. يا على بختك، هاي من الزينات، انت ما تكيف الوادم تعيش بخير وامان. اكيف ان شاء الله بالله عوني هيك والقى الناس مصافيه قلب على قلب ان شاء الله، بس اقول الكلمه اللي يحط له سلاح بالبيت حمايه يحمي روحه. اقول لك ما هاي شنو هي؟ هاي مال زلاطه، شوف شوف عيني شو مالها، اعطاني اياها عاطله، لا عنص يمكن هيك نقر. يمو. نقر. يا ماضي ماضي. بس. ذاك ياهو. وليش هذا يا غريب، جان غريب هذا غريب. خبشني هذا كنا من ذولا بالدول البعيده. اي مبين عليه غريب. تفضل هذا شنو تعرف انت شنو وياه؟ لا ما اعرف، شو معرفني؟ انا احكي وياه مستر انجلمبونا. الله اللي يستر يا ستار يا رب. شنو؟ انجلمبونا. شربت بلنجو يريد. لا. احنا ما عندنا شربت بلنجو. ضحك. ده روح لها لك روح. خليه علي هسه جوزي يريد يشتري. انجلمبونجا. شفت؟ This is ناظور، شوف روحك بيها. بعد عمشن السالفة ما تستاهل هيك تصير، والتن خوات والتن اثنين كان عاقلات وتعرفن الزين من الشين، شي جاشن؟ يا عمي شا هي عالت بيا والهيلة. هذا حقك ما يخالف. زين بعد عمك إذا هي عايلة بيك وأنا قلت أنا عمك الكبير امسحيها بشيباتي. اي عمي أنا ما أريد لك طلب. عافية عافية بالعزيزة. والتي انت العاقلة الزينة الميدبة بنت الجاويد، الخيرات كلهن عندك والزينات هيك يطلع من عندك. اي عمي شا إذا هي تحسبني مثل اختها ليش ما تسمع كلامي؟ بويه الكلام الحق هي تسمعه واحنا هم نسمع عمي، بس اذا باطل حتى الله ما يرضى بيه بعد عمك. عمي وانت شو تفصل انا البس. الله يخليك ويحفظك. هسه انا شريد من عدشن اذا انا عزيز عدشن اثنين شن وعمشن وجاياتني بعد عمشن، ارد اشوف يا اهل عاقله الزينه البيشن تقوم وتحب اختها. يلا. عمي، انا هاي اختي الكبيره ما ازعل عليها. عافيه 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 حسبيها علي يا خيي. عافيه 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 عافيه. اي الزلمه الحوك اللي يطفي النار قبل لا يشب، مو يحط فوقها حطب. والشجاعة والمراجل مو شذراع وتفق، الشجاعة والمراجل هنا عقل ورهدنة وهداوة. ماري يا انا خوش. شوفي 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 حتى ذول اللي برا يعرفون رجلك، اكيد هذا راح يشتري صفقة سلاح وحبيبك ماضي راح يصعد فوق فوق. صلوات نصعد فوق السطح، ايش حالات الهوى جلاب. لما زلمه الغريب كان مسدس هسه سويت لك تركيه بدلك خيبته وين تحكين؟ مادي يا مادي مادي مادي، ما عرفتني يا مادي؟ لا والله ما اعرفك، العفو والله شغلني بيك. باوني زين يا مادي. يا مامي تذكرته ابن حرشه. ايوه ابن سميره. ابو سميره. ابن حرشه. ابن حرشه. صدق خبش شلونك؟ شلون صاير؟ تغير شلون كيفك امورك؟ الحمد لله. صدق هم كانوا يم بيت ابوك. اي. صدق حرشه اما تعين ماتت امك. ماتت الله يرحمها. كنت وين سافرت؟ مسافرة فرنسا. فرنسا قالوا بايطاليا. لا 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 فرنسا يا اخي، هنا القهوه مو زينه، ماكو شغل قهوه. قلت هناك ابيع القهوه ونومي حامض ودارسين. نومي حامض ودارسين و coffee shop والبيع ماكو، سرة سرة. شاي قهوة درسي، شاي قهوة درسي. سمع سمع سمع، اقعد اقعد اقعد، خلينا نسولف، اقعد اقعد. يا عيني عليك يا ماتي. الله بالخير. مساكم الله بالخير عمي. عمي. ها راضي، شلون كام امور كام؟ والله عمي إلى أنت بخير إحنا بخير، إلى أنت طيب إحنا طيبين. يعني احنا نتذكر سوالفك الحلوة وذاك اليوم من جوك خطار بالليل ومن تراددتوا بالشعر شلون غلبتهم انت. شوف اكو بيت شعر القبلة يسمونه فصحى قريض. ها؟ قريض فصحى. انا شوي قريض ما عندي ذيك الامكانية. عافية. هذا يقول يا باني الدار لا تعلو بقامتها. بقامتها. لأن الديار ستبقى بعد بانيها. صدق هاي سالفتك صحيح. وفيها حياتك بالعلم والعز. وفيها وتذكر شكو بدنياتك. وفيها ما فيها. تذكر شكو بدنياتك. وفيها شمس الدار لا يغرك. وفيها لأن أنت تزول وتظل هي. هلا صح لسانك عمي، صح لسانك عمي. وانا اقول ايه ما دام هيك جيتك وشغلتي على الله وعليك، قول. اقول ان انا من عند العزاز لا ترفع ايدك. ابد والله ابد. انا من عند العزاز لا ترفع ايدك، هي المعزه تقوم وتقول اريدك. عافية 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 سواد. واقول هو حكى، انا خل احكي. اي مشتت. ومثل ما حكى هو. تغيرت وتخفتت. اقول انا صبراي. ايش حالات الرجل بالشدات. متعين عرق عرق، اروح لك 7 فدوات عمي، لا تبكي لا تبكي عليك. وانا اروح. ايش حالات الرجل بالشدات. صبراي من اللي على القوم يشرب كاس. صبراي كندوب اقول للروح. صبراي وحتى الواسعة ضاقت علي. عمي وانا هم اريد اقول او مثل ما قال السؤال. وش اقول لك تخورس لا براطمك. عمي احنا جينا عليك وعندي شغله وياك. قول. اي وانا هيك اريدها منك. قول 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 مقضي. والله عمي من رخصتك ولا يهونون الجماعة. شنو هي؟ ترى طلابة الجماعة تفشل واحنا ما رحنا للمضيف، قلنا نجيك هنا للبيت احسن نسولفها لك. مسوي لكم فاينه والكم؟ لا عمي لا فاينه ولا هم يحزنون، احنا شنو عمي؟ شنو بالله سولف لي. يعني احنا تعرف احنا شباب. ها تحرشتوا لكم ببت؟ لا يا لا عمي لا عمي لا لا وين البيت؟ لا عمي لا. شنو هي؟ لا عمي شوف احكي. وخر وخر دشاشتك من عند دشاشتي بس شوي. شوف شتت الطنفس خلي تسولف. خلي تسولف. ابو العرضين عمي، ابو العرضين. شوف عمي احنا شنو؟ هاي زبدة عمي. زبدة بالجبنه هاي. لا عمي احنا شباب ونحب الشغلات الشبابية. ايه من عبن شني؟ انا احب مانشستر سيتي. شنو؟ احب مانشستر سيتي. وانا احب ريال مدريد. ايه هذول شنو هي؟ مانشستر سيتي وريال مدريد. هو ابن اخوي غير عارفه شنو هي، زلمة مرة. عمي انا ايش قلت له؟ قلت له هنا شوف شنكو. شنو؟ هنا شوف شنكو. شنكو؟ لا اي شوف شنكو، انت شوف شنكو واحكم. هسه اقول شفناها. اي هنا أنا ابراهيموفيتش. ابراهيم العيبي. لا ابراهيموفيتش. وين وديتنا للعيبي يا عمي؟ هوفش. يا المهوفش يلا. هنا ابراهيموفيتش. وهذا شفناه. خوش. وهذا بكم؟ بكم دبل قمر عمي علي ب 90 ورقة بيش تاخذها؟ ماشي 10,000 كيلو. انتم ليش ما سكتون؟ ها وهذا عرفته ياهو؟ توتي؟ رونالدينو. توتي رونالدينو. هذا توتي هنا. وين تبو توتي؟ تهدوا لي. رويض انا ما اعرف شو يقولون، قل لي تورجني. عم السالفة كلش سهلة. شنو هي؟ انا قلت لك بشره لونه. وهذا اللي طوطي تيتو مش اسمه اللي قال عليه. ايه هم المكامش صار عليهم. زين ذول من يا عمام، من يا سلف، كبيرهم ياهن ودع عليهم، نحلفهم، غلطانين، اولادنا المعتدين، شنهم غير ناخذ منهم عطوه ذاعتهم زلمة مبشور. هي هاي الطرقه، هذول لا يتحلفون او لا يحلفون او لا عندهم قيمة. نعم طلع على والديهم. لا شنو ذابين رواحتهم علينا؟ بعد هاي الما يتحلف وما يجي انعل والد والدي. هذول صدق مخابيل بس اولادنا. سولف سوالف. عمي قالوا لك سووا لكم. ما سووا لنا، يقدرون يسوون لنا، هم وينهم؟ قتلوا كم؟ لا. سطروا كم؟ لا. اخذوا حكام؟ لا. شنهي؟ اخرط خدودي. لا احكي خليني احكي يا عمي صدق. يلا احكي شنهي؟ عمي ذول هناك باوروبا. هناك. هناك باوروبا. هذول وعي مال كرة غدا. شنو هي؟ مال طوبة الواعي. طابة. هاي هو ست كم؟ جول. طوبة. جول. جول. جو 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 اوي اوي اوي. انا احلها لكم. إيه. روح ابوك. حلها جول. هلا هلا. انا قلت لك شلون احلها. يلا انا اصير جولتي هسه. حل الجول انا على ابو ذاك الجول. طلع على ابو شافكم علي. ظل الا السوالف المو زينة. شوف عمي انا قلت برشلونة. تقوم وياهم. لا. قم قم يلا قم قم. وادم ما عندها شغل وعمل. ايش قال رشلونه ما ادري شو اسمه وايش قال تيتو. بالنسبة للآلات الجارحة أي السكاكين، السكينة تستخدمها المرأة ربة البيت بالبيت للزلاطة، للحم المشوي، أي للخضروات، للخس اللي حتى للبصل. للبصل. للثوم. للثوم. آية واحدة، آية داخل المنزل، أما خارج المنزل ايش تستخدمها؟ مرات تضيع مفتاحك، تجي تسوي هيك بالباب. القصاب. والقصاب يستخدمها أيضا، فهاي كل ما موجود اللي احنا نبيعه. أما هاي يا أبو شو اسمه؟ لا ذيك ما ذيك. هاي شوف هاي سكينة أيضا جارحة ويسمونها سكينة. ذيك اقول على ذيك. اي هاي كلش عاجبتني. هاي ولادية. يما شلونها؟ شوف عين. ايوه بس انت لا تصير قبالها، كنت هيك وتسوي يعني. شوف. وذني شني؟ هاي منها زي ما اعرف زي نبيها. لا ها بوكس حديد. هذا شوية يجرح يعني يعور. حتى من يكون عندها هيك انقرها نقر. حلو. ايه يعني تتعور. سوي نيشان بالوجه. سوي نيشان. هذا يسموه ناظور. ناظور شوف. شوية شوية شوية. شوف. شنو؟ اقول لك خوي عليش ما تجي تشتغل ويا ماضي خوش شغله. لا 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 ما يستوجب. ما يستوجب. هاي واحدة. عندك هنا فشغلة كلش لطيفة. شنو؟ شوف. يا مهلا. هاي الشغلة اللي ما حد حسب بيها. هاي احسن من المسدس. شوف صارت صغيرونه. شوف عين. ايوه. شو يسمونها؟ هاي عصا. لا جك مال سيارة ترفع اللبنيد. شوف تغيرونه ما حد يحس بيها. هاي واحدة. طبعا هذا شنو استفادته؟ شوف هذا استفادته مو يرمي ويشوي. بريمس. اي عندك اللحيم. عندك اللحيم. تخلي جدرية وظل تشوي. ربع ساعة تستوي اللوبيا. اقول لك ماضي. هسه هاي من واحد راسه يوجع يردون يسووا له عطابه، علي شو يسوي له عطابه؟ خو يسووا له هناك شوية. لا مو بهذا. لا هذا شوفي هذا. شوف شوف شوف. هيك يجيبونها ويلزقونها لنا. شوف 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 هيك والله. شوف. هاي يسمون. زين يا ماضي اقول لك. بلى. شلون البيع والشراء؟ مو سوى. مرات بالجملة، برات بالمفرد، برات بالجملة. بس انت ما بالحد هسه كل شيء ما بايع. بس احنا ما بايعين. للعرض فقط، تيجي تشوف ونقول لك شنو اللي تريده، تقول لنا فلان شيء. هسه هو تدري ماضي شو ثاني؟ شو ثاني؟ كان الواد متعارك حتى يبيع. بس ما حد يتعارك، ان شاء الله صافية القلوب. هذا اللي ما سالفت. يا اخي ليش تلعب بالغراء؟ ما مديت ايدي، ما مديت ايدي. لا مو عينت عليها الحسدتها. شوف هذا شنو؟ شنو هاي؟ 4 محابس. بس وين الحديدة؟ كشخه كشخه. اقب ثار هو من هنا. هذا يسموه بوكس حديد. هذا شنو الملاكم مو يلبسه؟ ملاكم مين؟ حتى شنو مرات احيانا البشر يكسر الضروس، ضروسك توقع، لذلك هاي الشغلة تسلم. السلام عليكم عمي. السلام. هلا هلا ابو حميد. اقول لك عمي شفت سواد ومشتت. ايش مالهم؟ يركضون هيك ما ادري ايش بيهم، تقول مخابيل ما ادري. عمي ذول انا طردتهم. تسمح ذول شنو؟ اقعد اقعد. شوف. هذول جايين يريد يشجعون الطوبة بس ما يعرفون شلون. عم الطوبة حلوة، حلوة كلش، واللي يحبها مو شيش، واللي يشجع مو شيش، اللي يشجع يعاين عالطوبة، يتسلى، يتونس، ينغهر لو راح منهم جول، يكيف اذا يجي الربعة جول، بس موش معناتها انا عود احبا برشلونة وهذول يحبون شو اسمه البرتغال ويتناحون بيناتهم ويتناقرون. عمي ما يصير هيك. انت ذاك اليوم عندك خبر هيك من عندنا سلف على مود تشجيع طوبة، قوموا تناحوا بيناتهم تفاشخوا وصارت لك صتيته، ووادم خيره وادم معقله وجوه عشاير ناقلينها على لعبة طوبة، تنقلونها كون على نحوة فيد، على سالفة ثجيلة، على عقدة الماء تنحال، على خطبة مرة، على فد طلبة شتل، بس موش على مو الطوبة. عمي الطوبة حلوة كلش حلوة. اشتري، تعال اشتري أسلحة جاهزة ومتهيئة. بابي هسه تبيع لك و16 شاجور و16 قنبلة هاون. لك بابي اريد بكته، اريد بكته واريد غازفه. ايه طقوا من عنيفوس، انا يطقوني من عنيفوس، اقرب الدنيا اليوم قلاب، اقرب الدنيا. ابو عنيفوس الطفل صغير؟ ايه هاي عندي ولادي. لا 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 لا، اريد شيء يوجع هاي. لا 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 فدغ، لا تعاورنا. الطين الكليك، الطين الغازفه. ولك الكليك وينه؟ ما اريد اسوي سلاطه، اريد كليك. تعمل سلاطه؟ هاي لعلمك طين الكليك اقول له. هاي بدون صوت. عشان هاي مال خدج، ما اريدها، اريد شيء يقتل. الطينه هذا الكليك. قبل خلنا نشوف ابو تبين هو وين هو؟ شوف. لا خذ خراده وروح. شوف. لا عمي والله مو مال لا تدلني. لا عمي شني؟ ترى دير بالك. وين الكليك؟ السلاح يقتل ترى. من تسحبك السام تاكد من الشارع. اني لك عبعوب، انا ما طقه طقه وقلت لك بقعد هاي ترفس. خليني ويا بابا على كيفك، انت ما يصير تشجعهم هالشكل هذا. من تجابك هناك؟ اسكت. اما بيناتهم متعاركين شنو ما مش رداد لهم. عم بارك الله بك. هو يا اللي تعدى على ابنك؟ عبعوب طق ابن عنيفس. عنيفس شنو صاير انه شنو عراج؟ لا يلعب طوبة بالباب ما مسوي شيء، طاحت الطوبه على الجواري كسرت الجامه، بيها شيء؟ لا ما بيها شيء. هاي المرة ماتت او قصتها صارت طسه. من الماتت؟ شلون؟ ماضي خويا، انت ما يصير، انت ما لقيت غير هاي الشغلة، هاي الشغلات تارسه الدنيا، الا هاي الشغلة تجيبها. عمي غير يتعاركون بيناتهم. لا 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 ليش تلفته؟ الطين شيء ولا خليني اروح اهد. ايه لا لا اهد عليهم بهاي، ضربوا ابني وسووا وجهه بالطو. انا ابني يضربونه يطقونه يسوون وجهه بالطو. يا بتا هاي لا ترى لا شنو؟ تطلع لك حيه يا بتا، تعطينا مجالي يا معود. شلون بلا دخلنا هيك شلون تبيع اسلحة اذا ما تعرف؟ مو هاي على الذوق. اخ راح اخذ هذا واروح انا. لا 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 يا بطل الصبر يا معود. شاتا وين؟ خمسة حقت رجلي يابا. يا جماعة ما يصير، انتم اخوة، مو كل ما سمعت لك حكاية ما تعجبك ركبت على السلاح، انتم اولاد غرية وحدة، وهذا اللي يصير غلط وباطل باطل باطل.